أنا ما سمعت يعني من فترة إن التعليم القديم يعتبر مستوى قبل الأخير على الدول يعني. هو حضرتك انا بشتغل شغل يعني مش هو بتاع المؤهل بتاعي في الصبح. يعني الادب فضلوه عن العلم زي ما كنا يعني زي ما كان اهالينا بيقولوا لنا زمان، يعني لازم طبعا الادب الاساس. يعني انا حضرتك خدت كليه تجاره، فكان المفروض ان انا خارج من كليه كلها حسابات. كنت قسم كمان محاسبه، وانا اخترت قسم المحاسبه لان انا كنت بحب ان انا اشتغل في الحسابات. لكن لما رحت اشتغلت سيلز مان. طبعا لازم يعرفوا من القيم، يعرفوا من الاخلاق، يعرفوا من ما ينفعش الشتايم، ما ينفعش نقول لفظ غير لائق. لا اما هو بياخد كورسات ويأهل نفسه كويس للوظيفه الجديده، لا اما هو يعني بيقبل بالوظيفه دي ويعاني بقى جوه الوظيفه لحد ما يتعلم. اللي انا سمعت من ناس كتير ان المناهج دي مناهج مستورده ومش المفروض ان احنا المشاركين فيها. انا يهمني ان الناس تعرف حقيقه الامر ده. أنا أشرف عبد العزيز، وهكون معاكم على مدار الأسابيع الجاية أنا ومجموعة من زمايلي فريق ديسكفري إديوكيشن علشان نتكلم مع بعض عن تعليم 2.0. هنشوف إزاي تعليم 2.0 بيجهز ولادنا لبكرة، إزاي ولادنا يبقوا شباب قادر يعيش بسعادة ويواصل تعلمه بنجاح ويعمل بكفاءة وقادر على المنافسة محليا وعالميا. وده تحقيقا لرؤية مصر 2030 ببناء مواطن مصري يقدر يتعلم ويفكر ويبتكر. هنشوف حقائق عن تعليم 2.0 على مدار الأسابيع الجاية مع بعضينا علشان استثمارنا في تعليم ولادنا وبناء شخصياتهم يقدر يحقق الهدف منه، وهو بناء جيل بكره. تعال نبص بصه صغيره ونشوف العالم كان بيفكر ازاي في تطوير التعليم في الفتره الاخيره، واحنا عملنا ايه في مصر علشان نطور تعليمنا. في الفتره الاخيره العالم كله كان مهتم وبيتساءل ايه هي المهارات اللي المفروض التلاميذ الصغيرين النهارده يعرفوها علشان يطلعوا شباب جاهز للمستقبل. مستقبل محدش يعرف تفاصيله، مستقبل بوظائف محدش عارف عنها حاجه، ومشاكل محدش يتوقعها، مستقبل فيه تكنولوجيات محدش يعرف هي هتشتغل ازاي. فجت منظمة اليونيسف في سنة 2015 وضعت إطار اسمه تعليم المهارات الحياتية والمواطنة. والإطار ده مكون من 12 مهارة حياتية المفروض إن التلاميذ يكتسبوهم في مراحل التعليم الأولى علشان خاطر يطلعوا شباب جاهزين للمستقبل. وبعد 3 سنين وفي سنة 2018 أطلقت المنظمة الدولية للتعاون والتنمية مشروع اسمه التعليم 2030 مستقبل التعليم والمهارات. والهدف من المشروع مساعدة الدول على تطوير أنظمة التعليم الموجودة فيها. وعلشان التطوير ده يحصل أنظمة التعليم محتاجة تجاوب على سؤالين مهمين جدا. السؤال الأول هو ما هي المعارف والمهارات والقضايا التي يحتاجها التلاميذ لكي ينجحوا في المستقبل؟ والسؤال الثاني هو إزاي يتم إكساب التلاميذ لهذه المعارف والمهارات والقضايا بشكل فعال؟ ممكن أنت بتسأل دلوقتي هل التعليم بتاعنا الجديد 2.0 عنده إجابة أصلا للسؤالين دول؟ علشان نعرف الكلام دوت عايزين نبص تعليمنا اصلا اتبنى ازاي. في الوقت اللي العالم كان مشغول فيه بايه هي المهارات دي، كان عندنا مسؤولين وخبراء برضو متابعين اللي بيحصل في العالم، وكانوا بيعملوا مناقشات ودراسات، وبعضهم بنى تصورات لتطوير التعليم في اطار عالمي. ولما جه القرار بان احنا نبني تعليم برؤيه مصريه وفقا للمعايير العالميه، كان سهل جدا ان احنا نحط الدراسات والتصورات دي على ارض الواقع ونبني تعليمنا الجديد 2.0. فلما جم الخبراء المصريين بتوعنا يبنوا المناهج بتاعتنا الجديده، كانوا حريصين على ان مؤشرات التعلم المتبعه حول العالم تكون هي مؤشرات التعلم اللي بيبنوا عليها المناهج بتاعتنا. بمعنى ان المعارف والمهارات اللي موجوده عندنا في مناهجنا دلوقتي واللي بيتعلموها اولادنا هي المعارف والمهارات اللي بيتعلمها الولاد في انظمه التعليم المتقدمه حول العالم. لكن لما جينا نبص على اطار المهارات الحياتيه اللي حطته منظمه اليونيسف اللي مكون من 12 مهاره، الخبراء بتوعنا المصريين لقوا ان احنا طبيعتنا محتاجه نزود عليه مهارتين، مهاره اسمها المحاسبيه ومهاره اسمها الانتاجيه. فاصبح اطار المهارات الحياتيه والمواطنه الخاص بمصر مكون من 14 مهاره متوزعين ما بين مهارات التعلم او المهارات العلميه، ومهارات التعايش، ومهارات التنميه الذاتيه، ومهارات سوق العمل. ممكن يكون في سؤال دلوقتي، هل ولادنا مطلوب يحفظوا المهارات دي ويسمعوها في الامتحان؟ الاجابه لا، لان زي ما واضح من اسمها مهارات حياتيه. المطلوب ان الولاد يكتسبوها ويتشربوها وتنعكس على ادائهم وممارساتهم سواء داخل المدرسه في الانشطه اللي بيعملوها مع زمايلهم او في الحياه بوجه عام. اقول لحضرتك انا عايز الطفل المصري يقدر يوظف المعارف اللي اكتسبها في حياته، يعني اربط التعلم بالحياه.
عايز الطفل المصري يطلع من التعليم عنده مهارات سوق العمل اللي تساعده ان هو يلاقي وظيفة او شغل مناسب لطموحاته ومهاراته. محتاج ان الطفل ده يكون عنده رغبة دايما وشغف للتعلم واكتساب المعارف والمهارات، وعايزه يبقى عنده القدرة على تطوير ذاته بشكل مستمر. عايز الطفل المصري انه لما يتحط في موقف اتخاذ قرار او تفاوض يقدر يعمل ده بكفاءة، لان المهارات دي لا غنى عنها لسوق العمل والحياة بوجه عام. وده هيتعمل وهو برضه في نفس الوقت متمسك بقيم واخلاقيات المجتمع اللي المنهج بيدعم تنميتها عنده. وعلشان نضمن تنمية قيم تقضي على بعض الظواهر السلبية اللي في المجتمع زي التنمر وعدم احترام الآخر، فحرص خبراء المناهج على تضمين قيم زي الحب والرحمة والاحترام والمثابرة والإتقان والأمانة في مناهج تعليم 2.0. ده كان ما يخص المعارف والمهارات والقيم اللي موجودة في تعليم 2.0. ايه بقى حكاية التحديات والقضايا المحلية والعالمية؟ جوه الكتاب اكتشف فيه عنوان اسمه الربط بالقضايا، وده بيشير لمحور او اكتر من المحاور التنمية المستدامة، منهم على سبيل المثال البيئة والصحة والسكان والتنمية وعدم التمييز. لو بتفكر بقى تسألني سؤال زي بتاع المهارات اللي كان من شوية، ان الولاد تحفظ القضايا وتسمعها في الامتحان، فالإجابة برضو لا، لأن أنا هدفي في الأساس ان انا اربط التلميذ بقضايا المجتمع بتاعه ويفكر في حلول لبعض المشاكل اللي بتواجه المجتمع. مثلا فعندي فصل بيتكلم مثلا عن البيئة، من خلال الأنشطة اللي موجودة جوه الفصل ده بنمي وعي التلميذ دوت بان هو ازاي يحافظ على البيئة ومواردها، وابقى كده نميت وعي التلميذ ببعض القضايا اللي بتواجهه زي ما بيحصل مع التلاميذ اللي في سنه حوالينا. وفي خلال الحلقات الجايه ان شاء الله هنتكلم بتفاصيل وعمق اكتر عن ازاي الطفل المصري بيكتسب المهارات الحياتيه وبيتشرب القيم وبيزيد وعيه واهتمامه بقضايا وطنه او القضايا العالميه. طيب لحد كده جميل. ممكن انت بتسال دلوقتي ايه اللي يضمن لي ان رؤيه بهذا الشمول وهذه المعايير العالميه تتنفذ مع ابني بشكل فعال؟ خليني اقول لحضرتك ان احنا في سنه 2018 ومع انطلاق تعليم 2.0 بدأنا بتدريب أول حد بيتعامل مع التلميذ اللي هو السيد الفاضل المعلم. فدربنا المدرسين على تنفيذ هذه المناهج الجديدة باستخدام طرق تدريس واستراتيجيات مناسبة لتنفيذ هذا المحتوى مع التلاميذ بشكل فعال. ومن ناحية تانية المعلم عنده كمان كتاب اسمه دليل المعلم بيوفر له دعم وشرح خطوة بخطوة لتنفيذ الدروس والمحتوى الجديد دوت بمنتهى الكفاءة والفعالية. ومن ناحية ثالثة كمان قدرنا نساعد السادة الموجهين ان هم يوفروا الدعم الزيادة للسادة المدرسين علشان خاطر ينفذوا الدروس دي بما يحقق مؤشرات التعلم اللي احنا اتكلمنا عنها. واحب اطمن حضرتك ان التدريبات والمتابعات اللي بدأت في 2018 مستمرة لحد النهارده. ففي خلال الزيارات الميدانية شفنا نماذج رائعة لحصص تعليم 2.0، وخلونا ننتهز الفرصة ونشكر السادة المعلمين والموجهين على المجهود اللي بذلوه والكفاءة اللي شفناها وأشاد بيها الجميع. بنشكر المعلم اللي قدر ان هو يخرج التلاميذ من بيئة التعلم بتاعة الفصل ويوديهم لبيئة المدرسة يصنفوا الكائنات اللي موجودة مثلا في فناء المدرسة لكائنات حية وكائنات غير حية. ونحب نشكر السيد المعلم اللي علم الولاد العد بالقفز. ده كله أشكال أو نماذج للخروج عن المألوف في التدريس وتفعيل مع المؤشرات التعلم العالمية. ها بقى، هل تعليم 2.0 قدر يجاوب على الأسئلة اللي جواك؟ اكتب لنا في التعليقات لأن رأيك يهمنا، ونشوفكم حلقة جديدة من برنامج جيل بكرة.